أهلا بكم جميعا. اليوم سأتحدث عن هاتف سامسونج جالكسي A56 الجديد كليا. لنبدأ. أولا، تم إصدار هذا الجهاز الرائع الشهر الماضي في أشهر مارس 2025، وقد أحدث ضجة بالفعل. متوفر عالمياً، يبدأ سعر هذا الهاتف من الفئة المتوسطة من $450 أمريكياً. سعر مناسب جداً لما يقدمه. الآن، دعونا نتحدث عن الشاشة. إنها شاشة سوبر أموليد رائعة بحجم 6.6 بوصة مع معدل تحديث 120 هرتز. بريك تدعم تقنية HDR+، ومحمية بزجاج غوريلا جلاس فيكتس بلس. السطوع، لن تواجه أي مشكلة حتى تحت أشعة الشمس المباشرة. ماي ثاونفورد شمعة بنفقر بشكل عام، وتصل إلى 200 شمعة كحد الأقصى. مثير للإعجاب. أما عن المواصفات الداخلية، فإن الجالكسي A56 مزود بمعالج إكسينوس 880 بتقنية 4 نانومتر. الأداء سلس مع خيارات ذاكرة وصول عشوائي تتراوح من 6 جيجا بايت إلى 12 جيجا بايت، وخيارات تخزين 120 أو 150 جيجا بايت. ولكن انتبهوا، لا يوجد منفذ لبطاقة SD هنا. بالنسبة للكاميرا، زودت سامسونج الهاتف بكاميرا خلفية ثلاثية متعددة الاستخدامات، كاميرا رئيسية بدقة 50 ميجا بكسل مع مثبت بصري، وكاميرا بزاوية عريضة جدا بدقة 12 ميجا بكسل، وكاميرا ماكرو بدقة 5 ميجا بكسل. صور سيلفي. كاميرا أمامية بدقة 12 ميجا بكسل. كما يمكنك تصوير فيديوهات بدقة 4K بمعدل 30 إطارا في الثانية. عمر البطارية: بطارية بسعة 5 ملي أمبير مع شحن سلكي بقوة 5 واط. هذا يعني لا مزيد من الانتظار لشحن هاتفك. يعمل الهاتف بنظام أندرويد فانسر مع واجهة One UI بلا، وتعد سامسونج بتوفير ما يصل إلى 6 ترقيات رئيسية لنظام أندرويد. هذا اتزان طويل الأمد. من الميزات الأخرى الجديرة بالذكر مقاومة الماء والغبار وفقاً لمعيار IP67، ومستشعر بصمة مدمج في الشاشة، ومكبرات صوت ستيريو، ودعم شبكات الجيل الخامس، وبلوتوث 5.3، وNFC. ولكن، وداعاً لمنفذ سماعة الرأس 3 أنص ملم. لقد رأيت بعض النقاشات حول موثوقية وسرعة مستشعر بصمة الأصبع مقارنة بطراز A55 الأقدم. يجب أخذ ذلك في الاعتبار إذا كانت هذه الميزة مهمة بالنسبة لك. دائماً تحقق من المراجعات التفصيلية قبل اتخاذ قرارك النهائي. هذه هي أهم مميزات هاتف سامسونج جالكسي A56. هل هو الهاتف المثالي من الفئة المتوسطة؟ تاين من فان. بالتأكيد يمتلك العديد من الميزات الرائعة، لكن القرار النهائي يعود إليك. شاركنا برأيك في التعليقات. إلى اللقاء في فيديو آخر. شكرا لمشاهدتكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر إعجاب، وأرجو التفضل بأي طلب في مكان التعليقات، وأعطنا رأيك حتى نتحسن للأفضل، وفعل الجرس ليصلك إشعار بكل فيديو جديد. يشرفني انضمامكم لأسرة تعلم الحلول بتقنية، وذلك بالضغط على زر الاشتراك، فمعظم المشاهدين في قناتي هم غير مشتركين.